السلام عليكم أيها الطلبة ورحمة الله وبركاته. نلتقيكم في درس جديد لموضوع التنفس في كتاب الأحياء للصف الخامس إعدادي. خذينا في الدروس السابقة وتناولنا معنى كلمة تنفس وما هو التنفس الخلوي، أين يحدث التنفس الخلوي، وما هي مستويات التنفس، وقلنا عندنا تنفس خارجي وتنفس داخلي، وعرفنا مراحل التنفس الخلوي في الخلية سواء كانت حيوانية أو نباتية، وانتقلنا إلى موضوع التنفس في النبات، وتناولنا أيضا كيف يتم التنفس في النبات. موضوع اليوم وراح ننتقل إنه نعرف شلون تتنفس الحيوانات، أي موضوع الدرس هو التنفس في الحيوانات. يا شباب طلاب وطالبات، الموضوع هو موضوع جدا مهم كونه موضوع فسلجي بالدرجة الأولى، أي ما راح نشرحه اليوم وما شرحناه في الدروس السابقة هو يعتبر فسلجة لآلية التنفس في الكائنات الحية. فلو أبدي أعرف بالبداية ما هي مستويات التنفس في الكائنات. طبعا هذه مستويات التنفس احنا تطرقنا لها في بداية الفصل، فراح نلقى عندنا 3 مستويات من التنفس: تنفس خارجي وتنفس داخلي وتنفس خلوي. التنفس الخارجي يا شباب يحدث ما بين المحيط الخارجي قلنا من الهواء الجوي وجسم الكائن الحي. أما التنفس الداخلي راح يتم ما بين خلايا جسمك أو خلايا جسم الحيوان وكريات الدم الحمراء مالته. والتنفس الخلوي إنه بعد ما كل خلية بجسمك خذت الأكسجين راح تعاني وتأكسد هذا الأكسجين مثل ما تطرقنا له بالتنفس الخلوي، وراح تمر عليه 4 مراحل لتحلل السكري وتفاعل الأعداد ودورة كريبس وسلسلة نقل الإلكترونات. إذن هذه أصيح لها مستويات التنفس في الحيوانات. تنفس خارجي يتم ما بين البيئة المحيطة ورئات الكائن الحي. تنفس داخلي يحدث بين الدم وخلايا جسم الكائن الحي. والتنفس الخلوي يحدث في كل خلية من خلايا جسم الكائن الحي. فلو أجي أعرف أنواع السطوح التنفسية، لأن تعرف الحيوانات عندي متنوعة وعديدة، بالتالي لابد أنه مو كل الحيوانات تتنفس في نفس الآلية وبنفس الطريقة، لأن عندنا كائنات تعيش بالماء، عندنا كائنات تعيش بالهواء، عندنا كائنات تعيش وين؟ على اليابسة أو على الأرض. بالتالي اختلفت آليات التنفس ما بين الكائنات الحية، فراح أشوف بعض من هذه الكائنات يتنفس عن طريق سطح الجسم، وهذا دائما ما ألقاه بالكائنات البدائية. البعض منها راح ألقاه يتنفس بالأجهزة القصبية الرغامية، وهذا راح ألقاه بمفصليات الأرجل اللي هي الحشرات أو العناكب أو القشريات أمثال الروبيان. البعض راح ألقاه يتنفس عن طريق الخياشم مثل الأسماك. البعض راح ألقاه يتنفس عن طريق الرئات مثل الحيوانات اللي تعيش على اليابسة والإنسان. فلو أجي أعرف عندي أنا حيوانات ينقسمن أو يصنفن الكائنات أو الحيوانات على وجه الكرة الأرضية إلى قسمين: قسم أصيح له فقريات وقسم لا فقريات. شنو معنى فقريات؟ أنه هذه الحيوانات تحتوي على جهاز عظمي وعمود فقري. شنو معنى لا فقريات؟ هذه الحيوانات لا تحتوي على جهاز عظمي ولا على عمود فقري. بالتالي عندي مجموعتين من الحيوانات، هي اللا فقريات اللي تكون بدائية، والفقريات اللي من ضمنها الإنسان راح تكون أكثر تطور. فراح أجي أعرف طرق التنفس في كل وحدة من هذين. طبعا بالكتاب يعني سارد كثير عن هذه المواضيع وداخل في يعني وشارح بإسهاب وداخل في عمق الفسلجة، لكن أنا اختصرتها لكم بشكل بسيط. الأهم عندي أنه تعرف أساسياتك بالنسبة للتنفس في الكائنات الحية اللي راح نشرحها بعد قليل. فراح ألقى التنفس في اللافقريات يوجد ب3 طرق: التنفس الجلدي أي عن طريق سطح الجسم، والتنفس الخيشومي، والتنفس القصبي. من أجل الحيوانات الفقرية راح ألقى بها التنفس أيضا ب3 طرق: تنفس جلدي نفسه، والخيشومي أيضا نفسه، الاختلاف يكون هنا تنفس قصبي بينما هنا تنفس رئوي. فلو أجي آخذ أول طريقة اللي هي التنفس في اللافقريات،
اجي اخذ اول نوع من التنفس اللي هو التنفس الجلدي. وين يحدث التنفس الجلدي؟ راح القاه يحدث في الاحياء وحيده الخليه. عندنا اذا تتذكرون في علوم الثانوي المتوسط تناولتوا علم التصنيف، فقسمنا الكائنات الى معيه الجوف، اسفنجيات والى اخره من هذه الشعب. فيحدث في الكائنات وحيده الخليه، اي انه جسمها مكون من خليه واحده فقط، امثال البكتيريا، امثال الهايدرا او البلاناريا، كل هذه تتنفس عن طريق سطح الجسم. يحدث في الاحياء وحيده الخليه ويتم التنفس عن طريق، اذا تنتبه لي، يتم التنفس عن طريق الانتشار البسيط. شنو هو الانتشار البسيط؟ المفروض انتم خامس اعدادي تعرفون هسه معنى الانتشار البسيط، لكن على فرض انه انتم ما تعرفوا راح اقول لكم شنو هو الانتشار البسيط. الانتشار البسيط ببساطه هي عمليه انتقال المواد من المكان اللي بيه تركيز عالي الى المكان اللي بيه تركيز ناصي. تمام؟ بهالشكل. يعني مثلا من عندي انا وعاء بماي متروس وعندي وعاء فارغ، ابدي اخلي سونده ما بين هذا الوعاء المتروس والوعاء الفارغ. راح شنو الاحظ؟ الاحظ انه الماء راح يبدي ينتقل من الوعاء المتروس الى الوعاء الفارغ. زين، يمتى يتوقف نزول الماء من الوعاء المتروس الى الوعاء الفارغ بالماء؟ في حين تساوي الماء. يعني احق للوعاء المتروس القى صار بي نص، واروح للوعاء اللي اصلا كان فارغ ايضا القى صار بي نص، بالتالي هنا صار عمليه توازن، راح يتوقف نزول الماء. هذا هو الانتشار البسيط، انتقال المواد من المنطقه ذات التركيز العالي الى المنطقه ذات التركيز الناصي. شلون راح يصير؟ بالتنفس الجلدي راح يصير عبر غشاء الخليه. طبعا كل الحيوانات والكائنات وحيده الخليه والنباتات تحتوي على خلايا. الخليه هذه بيها غشاء بلازمي. شنو بيها؟ غشاء بلازمي اللي يحيط الخليه ويحدد شكل الخليه. فلو اجي اخذ مقطع من الغشاء البلازمي واجي ارسمه هنا، راح القى الغشاء البلازمي يتكون من طرفين او طبقتين من الدهون المفسفره. يعني يا طلاب ويا طالبات، كل خليه بجسمك تبيك بليونات الخلايا، في جسمك بليونات الخلايا. كل خليه بجسمك او خليه بجسم كل حيوان او خليه بالنبات او الخلايا الموجوده بالبكتيريا، الخليه هي وحده، او بالهايدرا او بكائنات وحيده الخليه بصوره عامه تحتوي على نفس التركيب، انه بيها غشاء بلازمي. هذا الغشاء البلازمي راح يكون من طبقتين من الدهون المفسفره، اللي هي هذه الحمراء اللي انا راسمها، هذه طبقه اولى وهذه طبقه ثانيه من الدهون المفسفره. يتخلل هذا الغشاء بوابات، اكو بوابات موجوده بغشاء الخليه. هذه البوابات من خلالها يمر الغازات، تمر المواد المغذيه اللي تحتاجها الخليه. زين، يعني الخليه مو مغلقه على نفسها، وانما تسمح بمرور مواد وعبور مواد اخرى. راح القى ما بين هذه الغشاء موجوده هاي التراكيب اللي هي قلنا بروتينات او ما تسمى بالبوابات. هذه البوابات، فمن يجي الاكسجين الى هنا، هسه اللي راح ارسمه بالاخضر هو الاكسجين. تمام؟ هذا اللي بالاخضر هو الاكسجين، واللي راح ارسمه بالازرق هذا هو السي او 2. اوكي؟ وبنفس الوقت راح ارسم اكسجين. شنو اللي لاحظه؟ هسه الخضراء هي اكسجين والنقطة الزرقاء هي CO2 ثاني اكسيد الكربون. من قلنا ينتقل عبر طريقة الانتشار البسيط، اجى الاكسجين على باب الخلية ووقف، يقدر يطب؟ اذا طب قصرا عن الخلية، يعني غصبا عن الخلية طب، هنا لازم الخلية راح تصرف طاقة حتى تدخلها من برا الى جوا، لكن هو راح يمر عن طريق الانتشار البسيط. هذه العملية ما تخلي الخلية تستهلك طاقة. تمام؟ بالتالي من قلنا تعريف هي عملية انتقال، تعريف الانتشار البسيط عملية انتقال المواد
من المنطقة ذات التركيز العالي إلى المنطقة ذات التركيز الواطي. راح أشوف الأكسجين تركيزه خارج الخلية أعلى من تركيزه داخل الخلية. بالتالي شلون راح يكون عملية نقل الأكسجين؟ راح تكون بهالشكل، إنه من الخارج إلى الداخل بهالشكل. تمام؟ زين. بنفس الوقت إذا تنتبه لي تركيز CO2 اللي هي النقاط الزرق جوا الخلية أعلى من برا الخلية. بالتالي لازم الأكسجين أو CO2 العفو كيف ينتقل؟ راح ينتقل لي بهاي الآلية. إذا بالعكس، فهاي العملية اللي يصير فيها التبادل الغازي بجسمك وبجسم كل الكائنات بالخلية الوحدة، إنه التركيز هنا الأكسجين أعلى من داخل الخلية، بالتالي راح الأكسجين يعبر من برا إلى جوا، وتركيز CO2 جوا الخلية أعلى من برا الخلية، فراح يطلع منا إلى الخارج. فهذا هو ما نصيح له بالانتشار البسيط، واللي يتم التنفس الجدري ما بينه وما بين المحيط الخارجي. طبعا مثال عليه هو الهايدرا والبلانارية. هذا هو التنفس الجدي. من أجي آخذ التنفس الخيشومي، أيضا الكائنات اللافقرية موجود عندي منها قسم كبير يعيش في الماء، فبالتالي لابد أنه يتنفس الهواء المذاب بالماء فيمتلك خياشة. فالتنفس الخيشومي يحدث في الأحياء مائية المعيشة، يتم التنفس بين التراكيب الخيطية. إذن هذه الحيوانات اللافقرية اللي تعيش بالماء ما عندها خياشم مثل الأسماك متطورة. تمام؟ كلكم شايفين السمكة وشايفين الخياشم الموجودة بالسمكة، لكن هذه الكائنات ما عندها خياشم متكاملة، وإنما عندها خيوط خيشومية. تمام؟ عندها خيوط خيشومية، فراح يتم التنفس بين هذه الخيوط الخيشومية والماء بواسطة أيضا عملية الانتشار. تمام؟ إذن يتم بين الخيوط الخيشومية والماء بواسطة عملية الانتشار البسيط. كمثال عليه راح ألقى تراكيب خيشومية تشبه الحليمات موجودة في نجم البحر، وتراكيب خيشومية تشبه العناقيد راح ألقاها وين؟ في الديدان البحرية. إذن المطلوب من عندك من هذا الموضوع أنه تعرف لي وين يحدث هذا التنفس، نوع التنفس وين يحدث وكيف يتم التنفس ومثال عليه. فهنا قلنا مثال نفس الآلية. من أجل أنتقل للشيء الثالث اللي هو التنفس القصبي. التنفس القصبي راح يحدث في مفصليات الأرجل. إذا تنتبه لي يقول يحدث في مفصليات الأرجل الأرضية. شنو الأرضية؟ معناها اللي تعيش فقط على اليابسة ما تعيش في الماء. شنو هي مفصليات الأرجل؟ المفروض أنتم تعرفوها. مفصليات الأرجل عناكب العنكبوت، العقارب، كل الحشرات، النمل والنحل والفراشة والصراصر إلى آخره، كل هذه تعتبر مفصليات أرجل. إذن التنفس القصبي راح يحدث في هذه الكائنات. فيحدث في مفصليات الأرجل الأرضية، يكون بشكل جهاز أنبوبي. شلون يكون شكله جهاز أنبوبي؟ متفرع، وظيفته ذو طبقة واحدة العفو من الخلايا، مغطى بالكيوتيكل. مغطى بالكيوتيكل. راح يكون بشكل جهاز أنبوبي، يعني مثل ما عندي أنا هاي الأقلام اعتبرها أنبوب. تمام؟ فلو اعتبر هسه هذه الأقلام هي أنبوب، راح ألقى أنه عندي كم أنبوب؟ 1 2 3. فصحوا له جهاز أنبوبي. في نهاية كل أنبوب موجود مثل الكيس، يوجد في نهايته أكياس هوائية بهالشكل في نهاية كل أنبوب. طبعا هذا الأنبوب راح يكون مغطى بالكيوتيكل. الكيوتيكل هي مادة صلبة. تمام؟ شلون انت عندك عظام، المادة الصلبة اللي بجسمك، الحشرات ما عندها عظام، وانما عندها هيكل خارجي يسمى الكيوتيكل او الكايتين. هذه تعمل عمل العظام عندك، يعني تقوم باسناد جسمها. فهذا الانبوب راح القاه شنو بكيوتيكل. ليش؟ حتى هاي الانبوب لا ينغلق وينسد، لان اذا انسدت معناها الحشره راح تختنق، راح تموت ما تتنفس. فالكيوتيكل مادة صلبة موجودة في الأنابيب القصبية للجهاز التنفسي للمفصليات حتى تمنع انغلاقها حين التنفس. فلهذا كاتب لك قبالها لماذا؟ ليش هاي الأنابيب مغطاة بالكيوتيكل؟ هسه عرفنا ليش طلبة وطالبات. يقول لك تفتح القصبات إلى الخارج عبر فتحة المتنفس. مثل ما أنت عندك خشم تتنفس من عنده، الحشرات ما عندها خشم، وإنما عندها فتحات منتشرة بجسمها يتم التبادل الغازي عن طريقها. هاي الفتحات نصيح لها المتنفس. شنو نصيح له؟ المتنفس.
وجود كيس هوائي مثل ما اتفقنا انه هذه الانابيب وبنهايتها اكياس هوائيه. وجود كيس هوائي يعمل على تخفيف الوزن كما في ارجل الحشرات. اذا المطلوب من عندك بانواع التنفس في اللافقريات فقط اللي كاتب على السبوره، لان الماده متعمق بها وشرح انا اختصرته واوجزته في هذه النقاط. من انتقل للتنفس في الفقريات راح القى ايضا اول نوع من التنفس نفسه هنا تنفس جلدي، وهنا ايضا تنفس جلدي، لكن هنا يحدث وين؟ في البرمائيات. الضفدع مثل الضفدع كائن برمائي، يعني يعيش بالماء ويعيش على اليابسه، بالتالي من يعيش بالماء هو عنده رئات الضفدع، لكن اذا بالماء شلون يتنفس؟ راح يتنفس عن طريق الجلد، جلده. طبعا جلد الضفدع راح يكون مملوء بغدد مخاطيه، يعني ولهذا يكون ملمس الضفدع لزج، دائما تحسه لزج. طبعا اللي ماسك الضفدع منكم المفروض احنا يعني السنه لو دوام طبيعي كان دخلنا مختبر تشريح وعرفنا لكم وشرحنا الضفدع وشفنا شنو بيه من اجهزه اللي جاي نحكيها كلها. بالتالي الضفدع يحتوي على آلاف الغدد المخاطيه الموجوده بجلده. شنو وظيفتها؟ ترطب الجلد. ليش؟ لان قلنا انه الضفدع راح يتنفس عن طريق جلده، بالتالي الهواء اذا كان جاف ما يقدر الضفدع يتنفسه، لازم يكون رطب. فلو حتى الهواء جاف من يجي يريد يتنفسه عن طريق الجلد، كيف راح يترطب الهواء؟ يترطب عن طريق هذه الغدد المخاطيه بجسمه. زين، يتم التنفس بين الجلد والمحيط المائي عبر عمليه ايضا اذا تلاحظون الانتشار البسيط، لكون الجلد غني بالاوعيه الدمويه المغذيه. تمام؟ لان الضفدع كونه كائن فقري، اذا عنده جهاز دوران، عنده دم. شنو عنده؟ دم. اذا الدم هو المسؤول عن نقل الغازات التنفسيه بجسمه. جلد الضفدع ذو عدد هائل من الغدد المخاطيه التي تقوم بوظيفه ترطيب الجلد لتتم عمليه التبادل الغازي. اذا هنا من اجي اقول لك ما اهميه او ما وظيفه، من اجي اقول لك او اقول لك ما هي وظيفه او اهميه الغدد المخاطيه في جلد الضفدع، راح تقول لي ترطيب الجلد او تقول لي ترطيب الجلد لتتم عمليه التبادل الغازي. تنفس الخيشومي اللي نفسه هو هنا، اللي هذا الرسم مالته راح ناخذه الان، راح القاه هنا وين؟ بالاسماك. الاسماك اللي تعيش بالماء راح تتنفس بواسطه الخياشم. والخياشم شنو هي؟ الخياشم عباره عن تراكيب خيطيه رقيقه مزوده باوعيه دمويه. شنو يصير بيها؟ يصير بيها التنفس والتبادل الغازي للاسماك. اذا تنتبهون على الرسم هذا، طبعا الخياشم كلكم انتم شايفينها موجوده على جانبي راس السمكه، من هذه الصفحه ومن هاي الصفحه. في كل جانب موجود، طبعا الاسماك العظميه بيها من كل جانب 4 ردهات من الخياشم، 4 اقراص من ذنه. تمام؟ لكن انا راسمه 3 لغرض التوضيح. كل قرص من هذا مكون من خيوط يصح له خيوط خيشوميه. اوكي؟ راح القى كل قرص بشبكه من الاوعيه الدمويه، اللي هذه الشبكه تشوفون هاي بالاحمر وهاي بالازرق. هذه هي شرايين واورده او اوعيه شعريه دمويه. راح القى الدم في هذه المنطقه بلون احمر، بينما هنا يكون بلون ازرق. السبب لان هاي المنطقه الدم بها يكون غني بمن؟ بالاكسجين، بينما هذه المنطقة يكون الدم هنا غني بالسي او 2 ثاني اكسيد الكربون. معناها هاي الصفحة اللي راح تجيب لي الدم من جسم السمكة كله البي سي او 2 وتجيبه الخياشم حتى تطلع لي برا. وهاي الصفحة معناها الداخلة للجسم اللي تبادلت السي او 2 ويا الماء واخذت لي الاكسجين وراح تدخله للجسم. تمام؟ بالتالي دائما اشوف اذا السمكة، إذا تشوفون الخط الأزرق سهم مكتوب مجرى الماء، أي الماء إذا جاي بهالجهة علي أنا راح ألقى الدم يمشي بعكسه. إذا الماء هيك يمشي الدم هيك يمشي. ليش؟ حتى أول شيء وقت أكثر للدم حتى يعطي السي او 2 للماء وياخذ منه الأكسجين، هاي واحد. واثنين، حتى أكبر كمية من كريات الدم الحمراء الموجودة في السمكة تقوم بالتبادل الغازي. فلهذا واحد بعكس الثاني يمشي. اذا الماء بهذا الاتجاه الدم راح يكون بهذا الاتجاه بصوره معاكسه حتى تتم اكثر عمليه تبادل غازي ويمتص الدم اكثر نسبه من الاكسجين من الماء.
اذا والخياشم كلكم شايفين ايضا قلت لكم السمكه الخياشم مالتها شنو مغطى؟ اكو موجود منها غطاء. متروح للسماكه تشتري سمكه، شلون تعرف السمكه تازه لو مو تازه؟ اول شغله راح يكظ الغطاء الخيشومي مال السمكه الموجود براسه ويرفعه يقول لك باوع حمراء لو مو حمراء. اذا شفتها حمراء معناها تازه، معناها الدم بعد ما متجلط بالخياشم. واذا شفتها لونها باهت معناها مو تازه، صح لو لا؟ هذا كمثال انتم كلكم مجربيه وشايفين. نفس الآلية، هذا الغطاء اللي كضيته انت بيدك ومن خلاله شفت الخياشم اصيح للغطاء الخيشومي، هذا موجود بالسمكه حتى يحمي الخياشم مالتها من الضرر، اوكي؟ والتراكيب الموجوده جوا الغطاء اللي لونها احمر هي هذه الخياشيم مالت السمكه. اذا هذا هو التنفس الخيشومي اللي موجود في الحيوانات الفقريه. من اجل التنفس الرئوي، التنفس الرئوي كل الكائنات اللي تعيش على سطح الكره الارضيه تتنفس هذا التنفس، من ضمنها الانسان. الانسان ايضا كائن يتنفس الهواء الجوي، بالتالي يمتلك رئات. فيحدث في كل الحيوانات اللي تعيش على اليابسه ويتم التنفس هنا شرط بوجود جهاز الدوران. شنو هو جهاز الدوران؟ معناه عندك قلب وعندك شرايين بي واورده ودم، اهم شيء هو شنو؟ الدم. منو اللي ينقل الغازات التنفسيه بجسمك؟ هو كريات الدم الحمراء، كريات الدم الحمراء، ريد بلود سيل، كريات الدم الحمراء. ليش تنقل الدم؟ ليش مو البيضاء تنقل الدم؟ تنقل الدم لاحتوائها على صبغه اصيح لها صبغه الهيموغلوبين، وهذه اعتقد انتم لازم ماخذيها بالثالث متوسط، طالبات الخامس خذيتوا بالثالث متوسط جهاز الدوران، وخذيتوا انواع كريات الدم حمراء وبيضاء، تمام؟ ونفس موضوع الدوران هذا راح تلقوه هسه بكتابكم مال الخامس في فصل النقل ترانسفير، تمام؟ في فصل النقل راح نلقى ايضا جهاز الدوران للانسان لكن بصوره اوسع بعد وبصوره اشمل. فاذا الماده مكرر عليكم، لكن اساسيات الدم وجهاز الدوران المفروض انتم تعرفوها وماخذيها من الصف الثالث المتوسط في كتاب الاحياء. فصبغه الهيموغلوبين هو الدم ليش لونه احمر؟ بسبب هاي الصبغه، يعني هاي الصبغه هي لونها احمر، بالتالي صار الدم لونه احمر. اذا كريات الدم الحمراء تقوم بنقل الغازات التنفسيه. شنو هي الغازات التنفسيه؟ هي الاكسجين والسي او 2، فتنقل هذه من والى شنو؟ الرئه، تنقل الاكسجين والسي او 2 من والى الرئه. فاول ظهور للرئه بدا طلع بالسم، عندنا اسماك من نوع مفصصه الزعانف، والاسماك نصيح لها رئويه عندها رئات، هي صح سمكه لكن عندها رئات. هذه الرئه بشكل بروز من البلعوم، فبالتالي صارت هذه حلقه وصل ما بين الكائنات اللي عندها الخياشم والكائنات اللي عندها رئات. فبالتالي هذه الاسماك في حال توفر الماء راح تتنفس بصوره طبيعيه عن طريق الخياشم، وفي حال موسم الجفاف ماكو وفره من الماء راح تتنفس عن طريق الرئات اللي عندها. فعندنا يجيكم هذه النقطه مهمه اللي هي الاسماك مفصصه الزعانف والاسماك الرئويه، هذين الاثنيناتهن اسماك عندهم رئات بالاضافه للخياشم، فالتنفس فيهم يكون مزدوج، اي عندهم رئه وعندهم خياشم. فالتنفس بالانسان الان بنوصل التنفس بالانسان. طبعا بعد هذا الموضوع راح يجيكم موضوع بالكتاب اسمه التهويه. التهويه هذا التنفس الرئوي، وراح يجيكم مباشره وراه التهويه اللي هو هسه يجيكم منه التهويه في البرمائيات، التهويه في الزواحف وفي الثدييات. هذنا يا شباب لضيق الوقت وكونكم متاخرين بالماده، سواء طالباتي او طلابي متاخرين بالماده ماده الاحياء، بالتالي هذه لا تقروها، اي من صفحه 72 الى صفحه 76 هذه غير مطالبين بيها، تمام؟ هذه غير مطالبين بيها،
لضيق الوقت. بالتالي راح ننتقل معناها إلى التنفس في الإنسان. التنفس في الإنسان عملية رغم بساطتها إلا أنها معقدة. ما يحدث التنفس في الإنسان لولا وجود جهاز الدوران، وجهاز الدوران عرفناه شنو هو. بالتالي إن غاب جهاز الدوران معناها مات الإنسان، أولا بسبب عدم وجود القلب، وثانيا لأن ماكو تنفس. ليش؟ لأن الدم هو المسؤول عن نقل الغازات التنفسية في الإنسان. عملية التنفس في الإنسان كيف تحدث؟ قلنا جسم الإنسان مكون من آلاف الخلايا بل ملايين الخلايا. كل خلية بجسمك لابد أن تتنفس. كل خلية بجسمك، يعني أنا أصور الطلاب أقولهم أنه كل خلية بجسمك عبارة عن جسم مصغر، تمام؟ لأن هذه الخلية تاكل وتشرب وتتنفس وتنقسم، تمام؟ أي تتكاثر، أوكي؟ كل خلية بجسمك عبارة عن جسم مصغر. فالخلية بجسمك لابد أن تتنفس. كل خلية بجسمك مثل لابد أن تأكل تتغذى، أيضا لابد أن شنو؟ أن تتنفس. كيف تحدث العملية؟ راح يبدي الهواء يدخل لي من المحيط الخارجي عن طريق الأنف إلى شنو؟ إلى البلعوم اللي هو المنطقة المشتركة ما بين الجهاز التنفسي والجهاز الهضمي، ويدخل بعدها إلى هذه اللي أنتم مسكتكم تقدرون تتلمسوها اللي هي القصبة الهوائية. القصبة الهوائية راح يدخل بها الهواء ويدخل لي إلى تتفرع طبعا إلى فرعين، عندي رئة يمنى ورئة يسرى اللي هي محمية بالقفص الصدري. راح يدخل لي عن طريق الرئات، العفو عن طريق القصبة يوصل للرئات ويتم التبادل الغازي. طبعا القصبة الهوائية راح القاها مبطنة بخلايا عمادية مهدبة، تمام؟ خلايا بهالشكل تكون. وين ارسم لكم اياها؟ خلينا نرسمها هنا. هذا هو الغشاء القاعدي، وهذه هي الخلايا اللي اتكلم عنها عمادية. هذه انوية الخلايا وتكون مهدبة بها شلون الشعيرات مهدبة. تعرفون هاي شنو وظيفتها؟ شوف جل الخالق سبحانه وتعالى انه كل شيء خالقه له دور بجسمك، ماكو شيء اعتباطا. بالبدايه اجي للانف لخشمك انت كانسان، كونه موضوع اسمه التنفس في الانسان، شنو راح القى؟ راح القى الانف مكون من مناخر اثنين، فتحات اثنين. كل فتحه من هذه الفتحات تحتوي على غدد مخاطيه، هاي اولا، وتحتوي على شعيرات، تمام؟ شنو وظيفه ذول الاثنين؟ شوف، الهواء الجوي اللي انت تتنفسه مو صافي مو نظيف، لابد ان يكون محمل بالغبار والملوثات. بالتالي انت من تتنفس الهواء اول ما راح يدخل عن طريق الانف. اذا باوع الانسان يقدر يتنفس عن طريق حلقه، يعني تقدر انت تسد خشمك تتنفس بين حلقك، لكن الحلق ما خلق للتنفس، وانما خلق علما للاكل. من العضو المتخصص بالتنفس هو الانف. فلهذا انت تقدر تتنفس عن طريق الحلق وما تقدر، لكن راح بدون فلتره، تمام؟ راح تتنفس بدون فلتره بدون تصفيه، بالتالي راح تكون اكثر عرضه للامراض التنفسيه. لكن الخشم او الانف الله مصممه خصيصا لعمليه او وظيفه التنفس. فاول ما يدخل الهواء راح ينصدم بوجود الشعيرات الموجوده بالانف والغدد المخاطيه. هذه الشعيرات حاله حال المكناسه، تمام؟ شكو ذرات غبار ملوثات موجوده بالهواء راح شنو؟ توقفها وتطردها، تمام؟ والغدد المخاطيه هذه الذرات مال الملوثات اللي طردتها الشعيرات راح تلزق وين؟ بالماده المخاطيه الموجوده بالانف. بالتالي شنو سوت هسه هذه الماده المخاطيه والشعيرات؟ سوت لي فلتره بدائيه، فلتره للهواء، انه صفت لي اياه من ذرات الغبار والملوثات. وين خلته؟ خلته بالماده المخاطيه. لزقت هذه الذرات مالت الغبار والملوثات وين؟ بالماده المخاطيه الموجوده بالانف. هاي اول عمليه فلتره. عبر الهواء من السيطره الاولى اللي هي الفم، الانف، عبر وصل المن للبلعوم، وصل للبلعوم. من البلعوم راح يدخل عن طريق الحنجره المن الى القصبه الهوائيه. وصل هسه للقصبه الهوائيه. القصبه الهوائيه قلت لكم كلها بيها خلايا عماديه مهدبه، تمام؟
طبعا هذه الخلايا العماديه يتخللها ايضا خلايا غديه فارزه اللي هي باللون الاحمر. هذه ايضا هي خلايا غديه. شنو وظيفه هذه الخلايا الغديه؟ وظيفتها تفرز لي ايضا ماده مخاطيه. شوف اذا الفلتره الاولى وين صارت؟ صارت بالانف. الفلتره الثانيه طب الهواء من اول سيطره عبر وصل للقصبه الهوائيه. ايضا راح يلقى الاف الخلايا من هالشكل اللي بيها اهداب وماده مخاطيه. هنا الهواء حتى لو كان جاف وين راح يضرب؟ يضرب في هذه الماده المخاطيه، راح يتحول من جاف الى رطب. هاي وحده. اثنين، درجه حرارته اذا كان بارد ايش راح يصير به؟ راح تزداد درجه حرارته فيصير دافئ الهواء. وبنفس الوقت شكو ذره من الغبار عبرت من الانف راح منو يلتقطها؟ يلتقطها هذه الشعيرات وتطردها الى الخارج. لكن كيف تطردها الى الخارج؟ كيف تطردها الى الخارج؟ دام هو تيار الهواء نازل بهالشكل، فمن المستحيل انه هذه تقوم بطرد الغبار بالشكل الثاني. تمام؟ لان انت هواء مثل ما انا عندي مروحه وبهالشكل تدفع الهواء بهالشكل، من اجيب لي انا ورقه قطعه ورقه واخليها قبال المروحه، راح وين تروح الورقه؟ تندفع للامام، مستحيل ترجع للخلف. لكن لعد كيف القصبه الهوائيه تدفع ذرات الغبار او الملوثات اذا حصلتها بعكس التيار الهواء وتطلعها خارج جسمك؟ عن طريق عمليه العطاس. من تعطس انت، تمام؟ كل شكو شيء ملوث موجود في القصبه الهوائيه بسبب هذا الضغط راح يطلع من القصبه الى شنو؟ عن طريق الفم او عن طريق الانف. بكلا الاحوال عن طريق الفم او عن طريق الانف الى الخارج. اوكي؟ اذا هذه هي طريقه للتخلص من الملوثات. فقلنا انه جل الخالق ماكو شيء موجود اذا ما له وظيفه والى ماهيه وجود. فاذا عرفت هسه ليش تعطس؟ عرفنا انه الهواء وصل للقصبه الهوائيه اللي هي السيطره الثانيه. عندك 3 سيطرات تكظ الهواء، الاولى بالانف، ثانيه بالقصبه الهوائيه، والاخيره بالرئه. وصل لهنا القصبه، وصل الهواء الماء للقصبه الهوائيه، وصل لي هسه اذا بيه ملوثات تخلص من عده الجسم. صار الهواء رطب دافئ ومفلتر نظيف. يوصل للرئات هسه، من عن طريق الرئات راح يوصل، تجي سيطره الثالثه. شنو هي هاي السيطره؟ انت الهواء اللي تتنفسه مو هو اكسجين 100%. تمام؟ 78 من الهواء اللي تتنفسه 78% من عنده هو نيتروجين. هو شنو؟ نيتروجين. والبقيه خليط من الاكسجين والهيدروجين والCO2 وبقيه هذه الغازات. لكن انت الانسان ما تقدر تتنفس لا بالهيدروجين ولا بالنيتروجين ولا بالهيليوم ولا بالCO2. غاز واحد فقط تتنفس به الا وهو الاكسجين. فالسيطره الثالثه الموجوده بالرئه انه وصل الهواء هسه دافي رطب مفلتر، وصل للرئه وقفت السيطره، طلع هويتك. تمام؟ يجي الاكسجين الهيدروجين يطلع هويته، تقراها السيطره هذا هيدروجين مو اكسجين، ما تدخله للرئه، اوقف بمكانك. وهكذا لبقيه الغازات، اذا هو مو اكسجين ممنوع يطب. منو اللي يطب للرئه؟ فقط الاكسجين. بالتالي راح يدخل الاكسجين الى الرئه ويروح للحويصلات الهوائيه. هذه الحويصلات الهوائيه راح تجي لها اكسجين صافي مفلتر ورطب. تمام؟ جاهز. شنو هذه الحويصلات؟ الحويصلات صايره مثل النفاخه. تمام؟ تنتفخ وترجع تفش، تنتفخ وترجع تفش. هذه الحويصلات غنيه بالتوصيلات الاوعيه الدمويه، يعني بيها اوعيه دمويه دم. احنا قلنا يتم تبادل الغاز عن طريق الدم. هسه حاليا اللي راح يصير راح اقوله هسه هو تنفس خارجي، اي بين المحيط وخلايا الموجوده بالرئه. ايش راح يصير؟ راح تبدي الدم، كريات الدم الحمراء شو يصير؟ راح طبعا الموجوده بالحويصلات الرئويه هنا كريات الدم الحمراء كلها محمله بثنائي اكسيد الكربون. تمام؟ لان هي اصلا جايه تذب ثنائي اكسيد الكربون وتاخذ لي الاكسجين. فراح تنطي ثاني اكسيد الكربون وراح تاخذ الاكسجين. تمام؟ هسه هنا حملت كريات الدم الحمراء بالاكسجين. تمام؟ لو اعتبر كريات الدم الحمراء هي سياره. اوكي؟ سياره لنقل البضائع.
والمادة اللي تنقلها بيها هي الأكسجين. تمام؟ هي شنو؟ الأكسجين. طبعا أكو مثال كنت أطرحه وأضربه لطلابي وطالباتي بالثالث المتوسط حتى توصل لهم الفكرة والمعلومة، لأن كون الموضوع نوعا ما معقد. أوكي؟ فشنو كنت أقول لهم؟ كنت أقول لهم اعتبر الرئة هي مصنع مال مياه معلبة، مصنع مال مياه معلبة. أوكي؟ يصنع لي قلاصات مي ودباب مالت المي. أوكي؟ هذا المثال لغرض التوضيح، فتح عقلك حتى هذا الموضوع اللي حكيته كله راح تفتهمه وتفتهميه كله. فنتفق انه الرئة هي مصنع للماء المعلب. كريات الدم الحمراء هي السيارات او المندوبين نقدر نقول اللي يوزعون هذا الماء، يعني هسه الشركه مالت الماء عندها مندوبين توزع الماء على المحلات، صح ولا لا؟ نفس الحاله، احنا اعتبرنا الرئة المصنع، السيارات هي شنو؟ او المندوبين هي كريات الدم الحمراء. زين المحلات منو؟ المحلات هي كل خلايا جسمك، كل خليه بجسمك اعتبرها محل. هسه كل خليه بجسمك اعتبرها محل. من هي السياره؟ هي كريات الدم الحمراء. والطرق اللي تروح بها السيارات هي الشرايين والاورده بجسم الانسان، الشرايين والاورده بجسم الانسان. شنو اللي راح يصير؟ راح تجي لي السياره اللي هي كريات الدم الحمراء الى مصنع الماء اللي هو منو؟ الرئه. شنو عندها؟ حملها فارغ، عندها دبات مال ماء لكن فارغه. هنتفق على شغله قبل لا ابلش بقصتي وياكم حتى نفتهم. اذا كانت دبه الماء متروسه معناها الكريات الدم الحمراء محمله بالاكسجين، واذا كانت دبه الماء فارغه معناها كرية الدم الحمراء محمله بالCO2. تمام؟ اتفقنا؟ هنبلش بالقصه. اجت سياره اللي هي كريات الدم الحمراء الى الرئه مصنع الماء، محمله باوعيه فارغه اللي هي قلنا معناها محمله بالCO2. ايش راح تسوي؟ راح تنفض البضاعه الفارغه اللي هي الدبات مالت الماء الفارغه، ذبتها وحملت اوعيه للماء مملوءه اللي هي دبات ماء متروسه، معناها شنو؟ معناها حملت لي اكسجين. شغلت وانطلقت عن طريق الاورده الرئويه، رجعت لي للقلب، ومن القلب راح ضخ الدم عن طريق الشريان الابهر الى كل الجسم. تمام؟ هاي الشارع راح بيه، الشارع راحت بسيارات اللي هي كريات الدم الحمراء من الرئه عن طريق الاورده الرئويه، وصلت لي للقلب، ومن القلب هالنوبه توزعت، شي راح الى الراس، شي راح الى الاقدام، شي راح للايدين، شي راح للجهاز الهضمي، فمن هناك توزعت. حاليا هسه قلنا احنا كل خليه بجسمك هي ابو محل. اوكي؟ هذا بالمحل شو مسوي؟ عنده فارغ بوش كريات دم العفو CO2 ثاني اكسيد الكربون. تمام؟ عنده هذا البوش خاله وين؟ على الباب. اجت طبقت سياره اللي هي كريات الدم الحمراء اللي هنا محمله بمن؟ بالاكسجين. شافت عنده بوش اللي هو CO2 دبات مال الماء معناها فارغه، سوت خذت الCO2 من عنده اللي هي دبات الماء الفارغه وانطته شنو؟ الاكسجين اللي هي دبات الماء المتروسه. هاي العمليه اصيح لها هنا تنفس داخلي. شنو اصيح لها؟ تنفس داخلي. اوكي؟ اذا كل خليه بجسمك راح تروح لها السياره او كل اللي هي كريات الدم الحمراء وتنطيها الاكسجين وتاخذ منها الCO2. بعد ما كل سياره من ذن السيارات اي كل كريه من كريات الدم الحمراء تفرغ حمولتها من الاكسجين وتمتلئ بالCO2، راح ترجع لوين؟ للمصنع اللي هي الرئه، حتى شنو؟ تفرغ الCO2 وترجع تاخذ مره ثانيه اكسجين وتنعاد الكره مره اخرى. هذه القصه وهذا المثال فقط لتوضيح شلون يصير التنفس في جسم الانسان. فمعناها بجسمك راح يصير عمليتين، الاولى اصيح لها شهيق انه انا سحبت الهواء الى الداخل، والاخرى اصيح لها زفير انه انا طلعت الهواء الى برا. فهسه اذا تنتبه لي، وكل واحد فيكم طلاب او طالبات تقدر تطبق الشيء راح اقوله وراح تنتبه للشيء هذا. بعمليه الشهيق شنو اللي راح يصير؟ انا عندي هنا تركيب يسمى الحجاب الحاجز، هنا هذه هي الاضلاع الصدريه، قفص صدري. من ابدي اتنفس شوف راح يصير باوع اذا تنتبه. هسه انا جريت نفس، شوف الصدر شلون ارتفع، معناها الاضلاع الصدريه ايش بيها؟ راح ترتفع، والحجاب الحاجز الموجود جوا
راح ينزل لي جوا. افتهمني، الاضلاع الصدريه ترتفع والحجاب الحاجز ينخفض الى الاسفل. ليش ينخفض الى الاسفل؟ حتى يضغط لي الامعاء مالتك، حتى يصير مكان اوسع، لان الرئه من بعمليه الشهيق مثل النفاخه ونفختها، معناها راح تكبر بمن؟ بالحجم. فحتى اكو مكان يصير الها اكو مكان تتوسع به، راح الاضلاع الصدريه ترتفع والحجاب الحاجز راح ينزل الى الاسفل. فنعيد العمليه. شفتوا؟ ارتفع صدري والحجاب الحاجز نزل للاسفل. هنا شنو معناها؟ حجم الرئه كبر، صح لو لا؟ بالتالي راح يكون ضغط الهواء هسه بالرئه اقل من ضغطه خارج الجسم. هذه عمليه الشهيق صارت. من اريد ان اسوي عمليه الزفير، اي اطلع الهواء الى برا، شنو راح يصير؟ هسه انا اعيد العمليه، جريت نفس وشنو؟ عمليه الزفير. اذا عمليه الزفير مثل ما اشوف انه الاضلاع الصدريه من ساعه كانت مرتفعه هسه ايش بيها؟ نزلت. بالتالي اوكي، معناها تنخفض الاضلاع الصدريه. الحجاب الحاجز اللي من الساعه انخفض هسه بعكسه شو يصير؟ يرتفع. ليش يرتفع؟ حتى يسلط ضغط عليه من على الرئه. يعني شوف راح يصير؟ اضلاعي من فوق راح تضغط على الرئه من فوق، ومن جوا الحجاب الحاجز راح يضغط عليه من؟ على الرئه. مثل ما انا عندي نفاخه منفوخه واضغط عليها، ايش راح يصير؟ اكض هواء جعصها منها، ايش راح يصير؟ راح الهواء كله يطلع من الفوهه مالتها، نفس الحاله. اذا عمليه الزفير راح اكو ضغط يسلط على الرئات اللي هو من الاضلاع الصدريه ومن الحجاب الحاجز، ويجبر الرئه ان شكو هواء بداخلها طلع الى الخارج، فراح يرجع لي الهواء للقصبه الهوائيه ومن ثم الى المناخر ويطلع الى الخارج. اذا من يجيك سؤال كيف تحدث عمليه الشهيق والزفير في الانسان، تقول مثل ما تكلمنا ترتفع الاضلاع الصدريه الى الاعلى وينخفض الحجاب الحاجز، مما يعطي مجال اوسع للرئات للتمدد. يتم دخول الهواء من المناخر الى البلعوم والقصبه الهوائيه ومن ثم الى الرئات، ليتم التبادل الغازي بين الحويصلات الرئويه والهواء الرطب. وهنا يكون ضغط الرئه اقل، قلنا منين؟ من الضغط الجوي. هذا هو عمليه الشهيق. اما الزفير فراح تنخفض الاضلاع بالعكس ويرتفع الحجاب الحاجز، مؤديا الى تسليط ضغط على الرئات، وبذلك يجبر الهواء على الخروج، الموجود بالرئه على الخروج، ويخرج الهواء من الرئتان الى القصبه الهوائيه ومن ثم الى الخارج، ويكون ضغط الرئه هنا اعلى من الضغط الجوي. هنا كان اقل، هنا شنو؟ اعلى بالعكس. وهواء الزفير شنو راح يكون؟ هواء الزفير راح يكون غني بالسي او 2 وبخار الماء. حتى تتاكد من كلامي، اوقف قبال المرايه واسوي هاي العمليه. شنو راح يشوف المرايه؟ راح اشوفها انه المرايه تغوش. غوشه المرايه مو بسبب سي او 2 اللي بهواء الزفير مالتك، وانما بسبب بخار الماء الموجود وين؟ في الزفير اللي ويا الهواء. فبيجيك سؤال اخر، ما هي مميزات الهواء الداخل للرئات؟ طبعا ايضا طرقنا له انه لازم شرط الرئه ما تستقبل اي هواء، عندها شروط. ان يكون اول شيء الهواء مفلتر، اي ما بي لا غبار لا ملوثات. اثنين، الهواء يجب ان يكون رطب مو جاف. وثلاثه، الهواء درجه حرارته لازم تكون مقاربه لدرجه حراره الجسم. هذا هو درس اليوم وموضوع اليوم. اتمنى يكون درس قصير وممتع. ان شاء الله التقيكم بدروس اخرى. دمتم في حفظ الله ورعايته.